الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وشرح صدورنا للإسلام وجعلنا من أمة سيد الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال النبي الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام يهدم ما كان قبله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أريد اليوم أن أقدم بين أيديكم كلمة وجيزة حول الموضوع: أنا مسلم وأفتخر. أحبتي في الله، أفتخر بأنني مسلم. إنني مسلم لأنني آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، لأنني أقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحبتي في الله، أفتخر بأنني مسلم لأن الإسلام أحب الأديان إلى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وكيف لا أفتخر على أنني مسلم وقد وصف الله تبارك وتعالى خليله إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنه كان مسلما وأمرنا باتباعه، فقال سبحانه وتعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه، وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين. بل وأخبرنا سبحانه وتعالى أنه هو الذي سمانا المسلمين، وفي قوله تعالى: ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. وكيف لا أفتخر بهذه النعمة العظيمة؟ فإن الإسلام هو علامة الهداية، حيث قال الله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. نعم، أفتخر لأنه من يدخل في الإسلام صادقا مخلصا يغفر الله له جميع ما سلف من الكفر والمعاصي، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام يهدم ما كان قبله. نعم، أفتخر بدين الإسلام إذا دخل القلب أزهر، وإذا سكن النفس أشرق وأنور، وإذا لامس الروح أطهر. وأحسن ما قال القائل: من اتخذ الإسلام مركبا بلغ، ومن اتخذه زادا شبع، ومن اتخذه سراجا أضاء له الطريق حتى ولج الجنة. يا أيها الناس، أفتخر بأنني مسلم لأن الإسلام يعلمنا البر والخير والصدق والأمانة والإحسان إلى الجار وبر الوالدين والرحمة بالصغير واحترام الكبير، وينهانا عن الفحشاء والمنكر والبغي. فقد قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. ومن أهم أمور الإسلام إطاعة الله وإطاعة الرسول، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وأحسن ما قال القائل: السنة كسفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. وفي الختام، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الإسلام ويوفقنا لما يبلغنا إلى دار السلام، ويحشرنا في زمرة سيد الأنام. والسلام مع الكرام.